Can I go? Of course you can. I'm sorry if I block the way. No. Yeah، مو هي هاي بعد شهر تفتح، تصير وردة كلش كبيرة بين هاي الورقات. Why there's no flowers? I don't fucking know, man. I think يا ربا، مكان والله العظيم تقول جنة، سبحان الله. وهاي شايلة ابنها، شوفوا شايلته بالبايسكل. اكو اماكن من تدخل لها ما تسأل وين صرت، تسأل ايش صار بداخلك. هنا كل شي هادئ بشكل غريب، ماكو أصوات عالية وماكو استعجال ولا أحد مستعجل. تحس المكان ما يريد يبهرك، بس يريد يهديك. وأحيانا هذا أكثر شي نحتاجه. يا أخي، بس هذا الصوت مال العصافير والبلابل ما لي واهس أقوم من هذا المكان، بس أقعد هنا وأظل كل الوقت. هسه أني حاليا بحديقة، بس هالحديقة مو عادية، حديقة عجيبة غريبة أخوان، والله العظيم عبالك جنة على الأرض. مثل ما جاي تشوفون المكان يخبل، كلش كلش حلو. شوفوا حبايبي تخبل. خل اشوفكم هاي القاعدة الفوق، اعتقد الطريق الها من هناك. تعالوا خلينا نصعد من هنا. هذا الخشب تشوفوه، هاي اكو قاعدة هنا شباب. تخيلوا انتم بهذا المكان وواقفين هنا ودار مدايركم ورود، هاي مو جنة؟ ما شاء الله، والله العظيم جنة تخبل يا اخوان. هسه الورد ما طالع، بس اكو ريحة مال هو كلش طيب، وصنطولي على صوت العصافير. هي هاي حديقة عامة وبنفس الوقت حديقة بحثية تابعة للجامعة، مقسومة قسم جنوبي للنباتات الدائمة الخضرة وقسم شمالي للأزليات الموسمية، يعني يكون الازدهار الأقوى عادة يكون بحزيران، يعني بشهر السادس. وأول ما زرعوه سنة 1975 بهذا المكان، قلنا قسم الجنوبي، زراعة القسم الجنوبي، وبعدها توسعت الحديقة سنة 1996 وسعوها. وهذا المكان حسب ما سألت السكان المحليين قلت لهم الورد شنو وضعه، شو ما موجود، قالوا الورد يبدي بشهر حزيران، يعني شهر السادس الشهر الجاي، فالمكان راح يكون يختلف، راح تكون ألوان مختلفة وأجواء كلش كلش حلوة بهذا المكان. وأني وأمشي بين هالممرات حسيت نفسي أمشي براسي مو بالمكان، كل جهة بيها لون مختلف، كل خطوة بيها منظر جديد. الورد هنا مو مزروع بس حتى ينشاف، تحسه مزروع حتى يغير مزاجك شوية، والهوى كأنه يعرف شلون يرتب أفكارك بدون ما تحكي. يا ربا، مكان والله العظيم تقول جنة، سبحان الله، والله جنة على الأرض شباب. صح مكان تحسه صغير بعض الشيء، بس جنة على الأرض. صار ايش قد هسه بيه أبد ما مليت. نيالة اللي قاعد بهاي البيوت شباب. يعني تخيل يجي من الشغل أو طالع أو أي مكان ثاني، يجي تعبان وما له خلق، والله بدل ما يروح ينام ويرتاح يجي لهذا المكان يعيش أجواء ما الجنة. ما شاء الله أجواء تخبل. يعني هذا الممر هيج خشب والزرع صار من جوا وطالع يمنه يسرى، حتى لا تأذي الزرع، لا تأذي الحشرات الحيوانات جوا، وهمين طريق سهل انت، يعني ماكو اي عوائق تكون بدربك انت ماشي بهذا المكان حتى تستكشف هاي الجنة على الارض. يعني شوف هاي الاشجار علوها تقريبا بال10 امتار، ويجيك هذا الورد علوه بال5-7 امتار، يعني سبحان الله الارتفاعات. وهاي هنا همين اشجار صغيرة بين هذني الاشجار الكبيرة، يعني مكان عبارة عن بطل مال اكسجين وقاعد بيه، هوا نقي، ريحة طيبة. هاي بدون ورد، يعني الورد بعده ما طالع، هذا اذا طلع الورد شو يصير من المكان؟ شنو من ريحة بهذا المكان يصير؟ مرات الواحد يتعب مو من الشغل ولا من الناس، بس يتعب من الضوضاء اللي بداخله. وهنا فهمت شغلة بسيطة، الهدوء مو مكان، الهدوء حالة ممكن تتلقاه بحديقة، ممكن تتلقاه بلحظة صدق ويا نفسك، بس لازم توقف حتى يوصل لك هذا الشعور. تعالوا شباب، تعالوا وياي، تعالوا حبايب قلبي، خلينا نستكشف المكان بعد وأكثر. Moriest, I have my eyes to you. Can I go? Of course you can. I'm sorry if I block the way. No. Yeah. Mukava ilta sulla. Kiitos sama. Kiitos. خطية تقول لي أقدر أعبر؟ يا بنت أهل البلد تعبرون وعلى عيني وعلى راسي والله. خطية يستأذنون يا أخي، شوف أخلاقهم. يقول لي أقدر أعبر؟ خطية والله، شوف أخلاقهم يا أخوان، هم أهل البلد. هاي هي أنواع كل الورود الموجودة بهذا المكان. وسمع أصوات العصافير بهذا الفرع. بسم الله ما شاء الله. يعني تخيل بهذاك العلو تقريبا 3-5 أمتار وراح تكون ورد بهذاك المكان، يعني كلش كلش عاليات. خلينا نكمل الرحلة منه. اي حبايب قلبي، هو هذا المكان حديقة عامة وبنفس الوقت هو حديقة بحثية تابعة للجامعة، مقسومة يعني إلى أقسام، إلى قسم جنوبي الدائم للخضرة وقسم شمالي للأزليات الموسمية. Moriest, why there's no flowers? I don't fucking know. I think it's still too early. So Too early for this time. Yeah, usually like during June. So why are you here and what is the name of this place in Finnish? This is Alppiruusupuisto, right? Yes. Yeah. Okay, so why are you here? At least like last year, I have brought one of the person who I dated. Oh. And No, we are not gay. We are Yeah, not like this dude, but like someone else who I believe is a girl. Okay, good. And yeah, Like last year, it was like all flowers blossoming, like beautiful. There was like a lot of like this pink other. Okay. Yeah, now at the moment I don't see any flowers. I think the reason is not the time. Maybe probably next month it will be. Yeah, I don't know, man. Blooming, Fucking, I have hopefully. Always seen. I have never seen flowers here, but yeah, probably. But yeah, it's a cool place. We have a school right there. Haaga-Helia, It's like nearby. Yeah, he graduated already. So Okay. Beautiful, beautiful. Okay, guys. Point. It was really nice to meet you Hey, thank you, and to man. talk to you. Can I just say, I really appreciate your work. The quality of your projects and everything, man. That is just amazing, man. Thank you so much for saying that. That means a lot for me, my friend. Yeah, man. And it was nice to meet you too. Thank you, my friend. Thank you, my friend. And we will see you around. Let's do something together. Yeah, hell yeah, man. Take care. Yeah, Take care, good bro. luck. التقيت ويا هذول الاشخاص، طبعا هذا شخصين هم يسوون يوتيوب وثائقي، فيديوهات وثائقيه على اليوتيوب، وسبحان الله شلون صدفه صارت، وان شاء الله نسوي اعمال سويه وياهم ونطور من نفسنا ويتطورون، وهي هاي الحياه. واني طالع من هنا ما أخذت فيديوهات بس سبحان الله. أخذت راحة صغيرة يمكن تكفيني كم يوم. بعض الأماكن ما تبقى بالذاكرة لأن شكلها حلو، بس تبقى لأن رجعتك شباب أو خفيف بداخلك. يمكن هذا أجمل أثر يترك يا المكان. ربي، شوفوا هذا الجمال، خلوا وقت بدراسة أفكار حتى يطلعون بهاي النتيجة الجذابة بهاي البيئة مال هذا البلد. شوف العالم جاي يمشون هنا. يعني تشوفون هالممرات الخشبية اللي هاي بهذا المكان هسه وراي، يعني بأي مكان نمشي بيه هاي خلي لك اياها حتى يحافظون على الورد، يعني لا تدوس عليه وتأذيه، ومكان سهل إلك يعني إنك تفوت بين الورود والريحة والأجواء وصوت العصافير. فأنتوا لحد الآن حبايب قلبي ما حد علق لي وقال لي شو تريدون، شنو اللي يعجبكم، شنو طريقة الفيديوهات اللي أقدم لكم إياها، فضروري يعني تقولوا لي. هي هاي بعد شهر تفتح تصير وردة كلش كبيرة بين هاي الورقات، سبحان الله. جاي يجون يمشون، جاي يجون بالبايسكلات. وهاي شالة ابنها، شوفوا شايفته بالبايسكل. يا أخي الشمس، بس اسمع أصوات العصافير. الله. اللهم لك الحمد ولك الشكر. يا أخي أصوات خرافية، مالي واهس أنهي الفيديو.